نتحول الدار الحسين، لان على طار الدار لازم نتحول هناك الدار الحسين. العليله وديها عند ام البنين لهناك. يمه قالت لها ها، قالت لها شو ابوي تاخر، انا محتاره بامرين. اذا اجى ابوي ودق الباب اقول له ابوي انا طبت من المرض اللي بي. ها لا لا ما اقول لك. ها شو راح تقولي له؟ قالت لها يمه راح اقول له ابويا صار لك هواي، انا مشتاقت لك اريد اشوفك. احتارت ام البنين. ام البنين عندها حدث، طلعت المكان اللي طلع منه الضعن، راحت العليله قعدت بهذا المكان. بويا البيت قعدون، بويا قعدنا بمكان البيت قعدون، بويا قل لي وين تردون عن البيت، قل لي وين تردون. مش تبطون علي يا بويا، مش تبطون. اي بويا تلقى الاضغان، اتلقى الاضغان، انا يا ضغن يجين اتلقى الاضغان. بعد السولف ويا ابوها. هسه اقول لك ايش قد عندها ابوها عزيز. تقول له ابوي تدري من كثر ما افكر بيك قمت ارسم ابو على القاع انام وياه، من كثر ما انت عزيز عندي. اجت علي ام البنين، بنيه انت وديعه اوصاني الحسين عليك ادخلي الى الدار. قالت ما اريد ما اريد، لا لا البيت يما اليوم يقعد يقعد لما انا ابويا وياي. قالت له ابوك من طلع وصاني عليك، من طلع من البيت قال لي يما ام البنين دير بارك على العليله، لان العليله امها ميته والحسين اللي رباها، وقالها هاي يتيمه وقد يكون تصير يتيمه من الام والابو. قامت على العليله. اسمع اسمع. وتعذروني وتعذروني تي امي ما تتعذر. ايش كثر عندنا شباب ميت امهات. ايه